رح نجرب كمان نشوف كمان ستات سيدات. مرحبا. مرحبا. من وين جاي؟ من كندا. أنا ماريا تمشوك سعدي. هيدا تاني سنة أنا بشارك بال LDE. أنا كتير مبسوطة لأنه أنا كتير بحب لبنان. لبنان أرض مقدسة، لبنان كتير حلوة بشعبه، بحضارته، بطبيعته. So أنا كتير فخورة. أنت فخورة بلبنانيتك؟ أنا كتير فخورة لأنه زوجي اسمه شاربل، مثل قديس شاربل يلي مشهور بيعجبه بكل العالم. Okay، أنا بدي أشكرك، وطبعا بدي أتركك تكفي نهارك.